أيها الأحبة الكرام، من أفضل القربات إلى الله سبحانه وتعالى الإكثار من الاستغفار. أقبل رجل يوما إلى الحسن البصري رحمه الله تعالى، وكان الحسن البصري بين طلابه، فقال له ذلك الرجل: قال: يا إمام، يا أبا سعيد، إني قد تزوجت ولم أرزق بأولاد. فقال له: أكثر الاستغفار. فمضى، فأقبل إليه آخر بعد حين قال: يا أبا سعيد، أنا عندي مزرعة وأيضا ليس عندي فيها زرع وليس عندنا مطر. قال: أكثر الاستغفار. فمضى الرجل، فأقبل ثالث قال: يا أبا سعيد. قال: نعم. قال: إني فقير وليس عندي مال. قال: أكثر الاستغفار. فلما أجاب الثلاثة بجواب واحد، قال له بعض طلابه: يعني يا أبا سعيد، هؤلاء سألوا أسئلة مختلفة وأجبتهم جوابا واحدا. فقال له: نعم. أما سمعت الله تعالى يقول: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. طيب، لما نستغفرك يا ربي إيش النتيجة؟ يرسل السماء عليكم مدرارا، يأتيكم مطر، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فبين الله سبحانه وتعالى أن الفضل في مثل هذا كله في الاستغفار. وكذلك كان الأنبياء يقولون لأقوامهم، كل الأنبياء سواء هود عليه السلام يقول لقومه عاد، وكذلك صالح يقول لقومه ثمود، وغيرهم من الأنبياء كلهم يقولون: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. إيش النتيجة؟ يمتعكم متاعا حسنا، هذا أولا، ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. لاحظ، يمتعكم متاعا حسنا يعني يطيل أعماركم، هذا من نتائج الاستغفار. ويزدكم قوة إلى قوتكم يعني ويجعل قوتكم أحسن وأقوى ويقيكم الأمراض. هذا كله من نتائج الاستغفار ومن فوائده. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يمدح الاستغفار ويبين فضله، فكان صلى الله عليه وآله وسلم يقول في الحديث الصحيح: طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. ويقول صلى الله عليه وسلم: من أراد أن تسره صحيفته يوم القيامة فليكثر فيها من الاستغفار. من أراد أن تسره صحيفته يوم القيامة فليكثر فيها من الاستغفار. فدل هذا على أن فضل الاستغفار عظيم، والاستغفار بإذن الله تعالى يقضي الله تعالى به الحاجات ويكشف الله تعالى به الكروبات. وقد كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول لأصحابه: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه، فإني أتوب إلى الله وأستغفره في اليوم أكثر من 100 مرة. ويقول بعض الصحابة يقول: كنا نعد في المجلس الواحد لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أكثر من 70 مرة يقول: أستغفر الله أستغفر الله. في المجلس الواحد أكثر من 70 مرة يستغفر الله ويستغفر الله. وهذا